جن غقوق راد يموت، بس الحمد لله انه ما مات. انا قمت ادعي بصلاة الفجر: يا رب لا يموت جن غقوق، يا رب احفظه. بصراحة ما اريد رزق الناس ينقطع ورزق اقصد ما اريد باري تيوب وبعض الناس يشمتون بيكم. المهم، الخبر العاجل شفته اليوم عن جن غقوق. 안녕하세요 여러분. فيديو اليوم عن اغماء جن غقوق على المسرح مترجم. انا ما اعرف شنو 안녕하세요، ما ادري شنو هذا، دعاء بالكوري ولا شنو، ما ادري. خلونا نشوف الفيديو ونحكم. 예, 저 처음 겪어본 일이라 되게 당황스러웠는데 جن غقوق قال تتن بان ليرة، بان ليرة يعني انا بليرة، وترجمتها بالعربي يعني انا خجلت لانه اغمى علي. ليش تخجل؟ الامر جدا طبيعي يا اخي جن غقوق، شيء جدا طبيعي. انا مرة اغمى علي وشيء طبيعي، لان هذا الشيء مو من عندي، بس يمكن اكو اشياء، يمكن اكو شيء سواه خجل. خلونا نكمل بالمقطع. 지금 아직 لحظة، هذا الشخص مدفوع، الشخص هذا مشكوك في أمره. باري تيوب دفعه حتى يقتل جن غقوق، قاعد يكسر براسه. استغفر الله. فانزات بتس، هذا قاعد يخونكم، اجلدوه، والله العظيم هذا ما يستاهل. خلونا نشوف شنو اللي قاعد يصير. Shit، الولد مريض وحالته امه حاله، وهذول قاعدين يهوسون. تهوسون على شنو؟ يمكن يموت. لازم تدعون مو تهوسون. استغفر الله، بس كانهم قاعدين يحققون اهداف. يا جن غقوق، هذول قاعدين يهوسون لان جن غقوق مريض، والله العظيم هذول مساكين. هذول ليش كاتبينه؟ شنو كاتبينه؟ وان جنغم بن جنغم. وعلى الرغم من انه يتنفس بصعوبة من خلال جهاز التنفس، إلى أنه قام بجر جسده المتعب والمنهك وعاد إلى المسرح ليغني قلبا مكسور. المهم، قاعدين يقولون بالخبر هذا انه جن غقوق مريض وما يقدر يتنفس وجسده تعبان، وفوق كل هذا راح يغني. بصراحة يستاهل تصفيقه، تمام. قال اذا اترك الحفلة راح اخسر الفلوس ويمكن ما يعطوني شيء، احسن شيء خليني اكمل حتى لو انا مريض. 괜찮아? دقيقة، هذولا كأنهم يصلون ولا شنو؟ وليش الجمهور يصيحون؟ شنو السبب؟ بالله فانزات بتس علموني بالتعليقات ايش قاعد يصير. وربي ما فهمت كل شيء، كل شيء ما فهمت من هذا الحفل. جن غقوق اتمرض وقاعدين يهوسون، هذولا قاعدين يصلون وهذولا يهوسون. استغفر الله، فرقة بتس قاعد يسوون بالله؟ 역대급 가을을 위해서 الآن فهمت شنو الموضوع، قاعدين يهوسون لأن خلصت الحفلة. بشروني شنو اللي صار بجن غقوق؟ هل هو مريض ولا بسحر؟ الله يبعد الشر عني ان شاء الله. هل جن غقوق مات؟ هل هو حي؟ بشروني شنو اللي صار، وهذا المرض امتى صار بجن غقوق؟ استغفر الله العظيم. 괜찮아? 나가줄까? 바지를 벗고 있는 게 낫지. 그럼. لحظة لحظة، ليش جايبين الشرطة بدال الدكتور؟ وليش شققون ملابس؟ ما عندهم فلوس للدكتور ولا شنو؟ احنا نعرف ان الشرطة في خدمة الشعب مو في خدمة البتس. 나가주자, 나가주자. 저희 정국이 양말 좀 벗겨줘. 야, 안 벗겨도 된다는데 벗기는 게 나을 것 같아. 괜찮아? 야, 이거 좀 어디? 양말이 자존심인가? 양말 자존심이야? سامعين اللي سمعته؟ صوت جن خشن، بس يعدلوه ببرامج. وليش قاعد يتكلم وهو مغمى عليه؟ قاعدين يزودون الفيديو دقيقتين حتى يجي اعلان لو شنو؟ ولا قاعدين يسوون بينا مقلب؟ اتوقع متفقين حتى صاحب الحفله يزود الفلوس. تمام، الفرقه خدعتنا، هداك الله يا جن غقوق، سامحناك هذه المره، بس ثاني مره لا تمشيها علينا، تمام؟ ماكو شي يمشي علي، تمام؟ 환상의 잠 못 이루겠지 헐. انا شكيت مقلب لانه رجع يغني بنفس الدقيقة. نصبهم علينا. المهم يا جونغكوك، بصراحة اصفق لك اذا تريد تزود الفيديو بهذه الطريقة. بصراحة فكرتك اسطورية، كمل لنا يا استاذ جونغكوك. هنين داكور شاما غاتيغون تشيبانيجا. معنى الكلام هذا الحمد لله انه انهى اداءه بدون اي اذى كبير حصل له. طبعا هذا انا اعرف اقرا كوري. خلونا نكمل باقي الفيديو. 왔는지 내 이름을 써 있는지. 저는 항상 제가 정신 연령이 15살에 멈춰있다고 생각해요. هيل، جونغكوك عنده لابتوب، ما عنده فلوس يشتري PC ولا شنو بالضبط؟ وليش المونتير مسوي صوت اللعبة اغانيهم؟ يحسبنا اغبياء. المونتير يعني اللي يمنتج الحلقة، اللي ما يعرف شنو مونتير يعني هذا قاعد يمنتج حلقات الاغاني ولا شيء. استغفر الله يا بتس، ليش ما تجيبون PC قوي؟ 오늘은 드디어 내가 졸업을 했다. 기분이 엄청 좋을 줄 알았는데 막상 졸업을 해보니 기분이 그렇게 썩 좋진 않다. 엄마 보고 싶다. جونغكوك يقول انا تخرجت بس مزاجي مو جيد، ما ادري شنو. نا وربي كانه سمعته يقول تو جيمنج، ارعبني وحرقني بالكبريت. اسمعوه. 저 기분을 해보니 15살 기분이 기분을 해보니 15살 기분이 15살 기분이. جونغكوك الى الان يخاف مني، شكله تذكرني بالحفلة واغمى عليه. تمام، المهم بلغم بتس وجونغكوك اني راح اتركهم وسامحتهم، وهاي الفترة ما راح اقرب عليهم، خلي ياخذون راحتهم، شي يريد يسوون خلي يسوون، ما رحنا. وهذا الفيديو هو اعتراف من جونغكوك، الاعتراف شجاعة. تمام، اذا جونغكوك قال انا اخاف من حاتم، شي جدا طبيعي. انا مرات اخاف من، ما اخاف من احد بصراحة، بس جونغكوك هو اسطوره. تمام، ماكو شخص ما يخاف من احد. تمام، انا قاعد امزح مع فرقه بتس، وها ابد ما سبيت عليهم، قلت اشياء حقيقيه عن فرقه بتس، وفرقه بتس هم الافضل على الاطلاق. صدقوني ما قاعد اكذب، قاعد اقول الحقيقه. تمام، فرقه بتس هم احسن فرقه بالعالم. nigga، انا احب فرقه بتس كلهم، احب جونغكوك، احب تلكح، احب كلهم كلهم، ما اخلي واحد ما احبه. وصلنا لنهايه المقطع، لا تنسوا اللايك والاشتراك وشرفوا قناتي، واللي يحب يشوف صورتي مع الكيبورد بالانستغرام، هذا هو الانستغرام، يضيفني انستغرام ويجي. واسف اذا اقطع هذه الفتره، عندي ظروف جباره. تمام، سد المقطع.